رامي. ياسمين، فيك تلتقى معي محل ما بسنا بعد أول مرة؟ بعدك بتحبها؟ ما بعرف، ما عم بقدر اروح اشوفها لحالي. هيك فليتي يعني ما خايفة ترجع تتعاطي؟ لا، ما كان المفروض اطلع لفوق، كنت بس عم بتسلى، بعدين ما بعرف اهلي شو صار فيهم. او انت شو؟ في حدا تغرم فيك او بعد؟ طيب وانا ما بعرف شو اعمل، شو بعمل؟ هزي خصرك شوي. بتعرف؟ بركي بيجي على بالي ارجع غني. شو يا ثورجي؟ ما لقيت علم اصغر من هيدا؟ عندك نظام اقطاعي بالبلد، عايش انت بس ضلك مدعوس. ياسمينة منا معي. طب انا لازم امشي، وين بلاقيها؟ وانا لازم ارجع على البيت، توصلني؟ بعرف محل ما بعيد قدام. وين ما بعيد؟ كيف ما بعيد؟ لوين رايح؟ ما تخافي ما تخافي.